السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الثاني من الفيديو ديال ديزونفيماج ديترميناسيون دي كيسون اي ديمونسيونمون دي غان ايفولي. بالنسبه لهذا الجزء الثاني كيف من خلال لو تيتر يعني غادي نديرو تنحددو به لو ديبي ديال شاك كيسون ديال هاد ديزونفيماج وغنحددو به الديمونسيونمون ديال لي غان soit gain ديال ventilation ولا gain d'extraction ولا gain ديال l'air neuf plutôt d'amener d'air neuf ou les volets les canaux des volets d'amener d'air neuf ou les volets d'extraction ou c'est la même chose يعني اي équipement تيخص في لو سيركوي ديال ديزونفيماج خاصنا نحددو سواء كان هذاك ديزونفيماج ناتوريل ولا ديزونفيماج ميكانيك كان في النيفو ديال لي كولوار ولا كان ديزونفيماج ديال لي سيرفاس ديال لي لوكو يعني سواء هونغار ولا لوكو سال بوليفالونت ولا كيلكو سوا دوك لا سال ولا الهونغار اللي ممكن نديرو ليه ديزونفيماج. اول حاجه غادي نشوفو مثلا في البدايه ديال هاد الدوزيام فيديو التتمه ديال الفيديو الاول هو ناخذوا هذا لو تيتر ديكزومبل مثلا دابخي هاد لا ريغل اللي كاتبين حنايا لا ريغل شنو هو لو ديبي ديال الكيسيون يعني اي كيسيون مثلا هنا في هاد سميتو لو ديبي ديالو تناخذو بارابور لو ديبي ديال لو كولوار مثلا لو كولوار لو بلو غران نومبر دي فولي دامنيدير يعني اكبر كولوار في الطول اللي تحتوي على واحد لو نومبر ديال لي فولي دامنيدير كبار يعني هذاك هو هذاك هو لو كولوار اللي ممكن نحددو به لو ديبي ديال الكيسيون حيت العافيه لا قدر الله وقعت سواء غتوقع لينا في النيفو مثلا الان هذا النيفو هذا سواء توقع لينا في النيفو 2 سواء غتوقع لينا في النيفو 3 ما يمكنش مثلا غيكون غتوقع لينا غتنشب لينا العافيه في لي دو نيفو او ميم طون مثلا هذاك الشيء علاش حنا لو نيفو اللي غتوقع فيه العافيه هو اللي غادي نديمونسيونيو عليه لو كيسيون باش غادي اتفق هنا في هذا نحاولوا نكلوتيو نحصروها في هذاك الكولوار يعني ما غنخليوه ما غنحاولوا حيت ديزونفيماج لو رول ديالو هو تيحصر لانسوندي والفومي وتا لا شالور في لوندروا اللي وقعت فيها لوندروا سينيستري بليتو ولا هذاك لوندروا اللي وقعت فيه العافيه. مثلا حنا دابري هاد لا ليجوند اش فيها لا ليجوند فيها دو كارو الاول فيه تري دياغونال اون بلو هو لو فولي دامنيدير والكارو هذا بالبلو وهذا بالماجونتا كارو فيه كروال الانتيريور بالماجونتا هو الفولي ديفاكياسيون دو فيمي ولا الفولي ديكستراكسيون مع لا فيتاس اون روج الا لاحظتوا هنا لا فيتاس 10 متر بار سكوند سولمون بوغ لي غان ديكستراكسيون ou la vitesse en noir هنا 5 متر بار سكوند pour les gains et volets d'extraction et d'amener d'air يعني هنا لاحظتوا واحد القضيه في هاد لا فيتاس تنستعملوها غير بالنسبه لي غان ديكستراكسيون ما دون ذلك تنستعملوا 5 متر بار سكوند هاد لا فيتاس ديال 5 متر علاش تنستعملوا هاد لي دو فيتاس حيت الا كانت عندنا لو ديبي وعندنا لا فيتاس غنعرفوا لا سيكسيون سوا ديال الفولي ولا لا سيكسيون ديال لا غان هذه باختصار شديد. هنا غنشوفوا نحاولوا نشرحوا هاد الشيما هاد الشيما ديال واحد الموبل اللي فيه النيفو الاول نيفو 1 ونيفو 2 ونيفو 3 وفيه لا تيراس نيفو 1 سوبوزون هو الريتشوسي نيفو 2 هو البروميير نيفو 3 هو الدوزيام و لا كوب اللي قطعنا بها هاد لي موبل قطعناهم في النيفو اللي كاين في لا لونغور ديال لي كولوار النيفو اللي فيه كاينين لي كولوار قطعنا مثلا هاد الكولوار الاول الثاني الثالث وعندنا لا تيراس هنايا الا لاحظتوا واحد في النيفو 3 كونتيان مثلا هنا كونتيان دو فولي دامنيدير لاحظتوا هاد لا غين بعد لي اونفير هي لا غين ديال الفولي دامنيدير هي مرتبطه مع الفونتيلاتور ولا لي كيسيون ديال لير نوف ولا كيسيون دامنيدير كاين في التيراس وعندنا مبرونشي عاوتاني مع غين وحده اخرى ديال لامنيدير اللي تدفع بها لامنيدير وشاك غين ديال لامنيدير برونشي افيك دي فولي ديال لامنيدير او نيفو شاك نيفو مثلا مشينا للنيفو 1 ولا النيفو 3 غنلقاو
الفولي دامنيدير A والفولي دامنيدير B. إلا مشينا للنيفو 2 غنلقاو الفولي دامنيدير C. ولا مشينا للنيفو 1 غنلقاو الفولي دامنيدير D وال E. بالنسبة لهذا فيما يخص لي فولي، ولكن بالنسبة لا فيتيس راني كاتبين هنا 5 متر بار سكوند او نيفو ديال لي فيتيس، وهنا سي لا ميم شوز بالنسبة لهاد لاكين هادي مبرونشيهم بجوج، هما هاد لي دو كين مبرونشين مع الفونتيلاتور ولا الكيسون ديال لامنيدير اللي كاين في التيراس. هنا بجنب كل فولي تنكتبوا لا فيتيس، مثلا فولي دامنيدير هنايا كتبنا لا فيتيس، ممكن نكتبوها هنا عاوتاني بالنسبه للاو، هنا بالنسبه للدي، هنا عاوتاني بالنسبه للأ ممكن نكتبوا لا فيتيس ديالها بور ديتيرميني لي سيكسيون. بقى لينا قضيه اخرى عاوتاني بالنسبه لهاد لي فولي ديكستراكسيون. لاحظتوا هنا كتبنا لا فيتيس اللي بجنبها، كاينه الفولي ديكستراكسيون 1 جاتنا في النيفو 3 هي هادي، والفولي ديكستراكسيون 2 جاتنا في النيفو 2، والفولي ديكستراكسيون 3 جاتنا في النيفو 1. هنا هاد لي 3 فولي مبرونشيين مع لاكين ديكستراكسيون ومبرونشيا مع الكيسون ديكستراكسيون اللي كاينه في التيراس. دابا حنا لا فيتيس معروفه اللي عندنا في الكين ديكستراكسيون هي 10 متر بار سكوند، وفي لي فولي ديكستراكسيون عندنا 5 متر بار سكوند او نيفو شاك فولي ديكستراكسيون. يعني لو دي بي هنا مثلا اول حاجه غادي نديتيرمينيوها هو عندنا لا لارجور ديال شاك كولوار. مثلا كولوار اللي كاين في نيفو 3 عندنا كولوار ا سيبوزون هو 2 متر، مثلا عندنا لارجور 2 متر، يعني 2 متر ملي غنقسموها على 0.60 غتعطينا واحد 3.33. هذيك 3.33 مادام هذاك 33 قل من 50 غناخدو 3 يونيتي دو باساج. لنفرض كون كانت مثلا هذيك لا ديستون هاد لا لارجور دو كولوار قسمنا مثلا جاتنا 0.50 غناخدو 4 يونيتي دو باساج مثلا، او ليو دو 3 غناخدو 4. مثلا هنا في هذه الحاله عندنا 3 يونيتي دو باساج، يعني 3 الناس اللي ممكن يدوزو مدينه من هذا الكولوار هذا في 2 متر. وبالتالي هاد 3 يونيتي دو باساج عندنا لا ريغل اش تقول مثلا في لو دي بي ديال ليكستراكسيون في هذا الفولي هذا اش يعني ناخذوا 0.5 متر كوب باغ سكوند باغ يونيتي دو باساج. يعني حنا عندنا مادام في كل يونيتي دو باساج عندنا لو دي بي ديال 0.5 متر كوب، يعني نص متر كوب اللي غادي يكون. مادام عندنا نص متر كوب في كل يونيتي دو باساج وعندنا 3 لي زونيتي دو باساج، يعني غنضربوها فوا لو نومبر ديال لي زونيتي دو باساج بور ديتيرميني لو دي بي. ولكن هاد لو دي بي اللي غادي ديتيرمينا خاصنا نضربوه فوا لو نومبر ديال لي فولي ديال 9. مثلا حنا هذاك لو دي بي اللي لقينا غادي شحال من ديال 9 عندنا 2 غنضربوها فوا 2، يعني 0.5 فوا 3 غتعطينا ان شيف وغادي نضربوه فوا 2. هذاك الشيء اللي غادي يخرج لينا لقينا هي 3 متر كوب باغ سكوند. هنا عاوتاني هاد 3 متر كوب باغ سكوند الا جينا نقسموها على جوج غتجينا واحد ونص على واحد ونص. هذيك واحد ونص على واحد ونص غناخدو واحد ونص غنضربوها فوا 0.6 غتخرج لينا يلاه واحد لو شيفر اكس مثلا. هذاك لو شيفر هو اللي غادي نحطوه مثلا مثلا كيما هنا تيبان لكم في الشيما. هنا لو دي بي ديال ليغ 9 في النيفو ديال بي في الفولي ديال دامنيدير بي بالمتر كوب باغ سكوند هو لو دي بي ديكستراكسيون 1 هو هاد الدي بي اللي عندنا هنايا غنقسموه على لو نومبر ديال لي فولي دير 9 قسمناه على جوج يلا خرجت لينا ان دمي غنضربوها فوا 0.6. فوالا لقينا لو دي بي هنايا وغادي نلقاو لو دي بي هنا. هاد لو دي بي ا والبي راه بحال هنا عاوتاني نفس لو برانسيب غنستعملوه بالنسبه لهاد الفولي 2. الفولي 2 كما قلنا هنا لو نومبر لا لارجور اللي عندنا هي لا لارجور بي سيبوزون عندنا هي 2.4 2 متر و 40. 2 متر و 40 هما الا قسمناها على 0.6 غتعطينا 4 لي زونيتي دو باساج. هاد 4 لي زونيتي دو باساج تنقولوا لا ريغل دي بي ديال ليكستراكسيون في الفولي 2 شنو هو 0.5 متر كوب باغ سكوند باغ يونيتي دو باساج فوا لو نومبر ديال لي زونيتي دو باساج. يعني هاد 0.5 اللي ضربناها فوا 4
عاد وغنضربوها في لو نومبر ديال لي فولي دير نوف. لي فولي دير نوف شحال عندنا واحد، غنضربوها فوا ان، يعني غتخرج لنا 0.5 فوا 4 فوا 1، يعني يلا غتخرج لنا 2 متر كوب باغ سكوند، يعني خرجت لنا قل من 3 متر كوب، قل من هذا الفولي، قل من الكولوار أ. يعني بالتالي ميم سي انه عندنا لو نومبر دي زونيتي دو باساج هنا اكثر من هنا، عندنا 4 وهنا عندنا 3، ولكن لو دي بي هنايا قل من لو دي بي هنا، وبالتالي ديمونسيونمون اللي غنعتمدوا عليه بوغ ديمونسيوني الكيسون غنقدروا نعتمدوا على الديمونسيونمون ديال الأ ديال الكولوار أ، ماشي هو ديال الكولوار بي. ميم سي ان الكولوار بي عريض ولكن ماشي طويل، فيه غير فولي واحد ديال لير نوف وفولي واحد ديال ليكستراكسيون. بار كونتر الكولوار ا فيه فولي، دو فولي ديال لير نوف وفولي واحد ديال ليكستراكسيون. بالتالي الديمونسيونمون دابري هاد الشيما هادي، لو نومبر حيت حنا لو دي بي شنو هو 0.5 فوا لو نومبر ديال لي زونيتي دو باساج فوا لو نومبر فوا لو نومبر ديال لي زونيتي دو باساج فوا لو نومبر ديال لي فولي دير نوف، حيت لي فولي دير نوف هذاك الشيء اللي غيخرج لينا هنا ضربناه فوا 2. بار كونتر هنا هذاك الشيء اللي غيخرج لينا ضربناه غير في 1، حيت عندنا فولي دير نوف فوا واحد. سي لا ميم شوز بالنسبه للنيفو 1 عاوتاني، راه نيفو 1 والنيفو 3، النيفو 3 راه بحال بحال في ليغان وفي ليغان ديال فولي دير نوف والفولي ديكستراكسيون. عرفنا دابا كيفاش حددنا لي دي بي وعندنا لا فيتيس، غنعرفوا لا سيكسيون تو سامبلومون. علاش؟ حيت دي بي سي كوا هو لا سيكسيون فوا لا فيتيس. الا شدينا لا سيكسيون بغينا نعرفوا لا سيكسيون سي كوا، هو لو دي بي ديفيزي باغ لا فيتيس. عندنا لو دي بي حصلنا عليه هنايا دابري هاد لا فورمول، ولا فيتيس عندنا غنعرفوا لا سيكسيون. هذيك لا سيكسيون ملي غنلقاو هذيك لا سيرفاس غنديروا الراسين كاري ديالها، غنعرفوا الكوتي مثلا بحال كاريه، غنعرفوا شاك كل ضلع شحال فيه. هذا هو لو تريك اللي كاين تو سامبلومون. ان شاء الله دابا غادي نحاولوا نشوفوا لو برانسيب دو ديمونسيونمون دو لا غين سولون لو ديبي فافورابل. مثلا حنا دابا هاد لا غين مثلا عندنا واحد الكيسون، سوا هاد الكيسون غيكون ديال لير نوف ديال لامني دير نوف، سوا الكيسون ديال ديزونفيماج اللي غادي ليفاكياسيون ديال فيمي. غيكون ضروري هاد الكيسون برونشي مع واحد لاغين فيرتيكال، مثلا خديناها فيرتيكال وغيكون عندنا دي بوش، يعني غادي يكون عندنا دي فولي او نيفو تشاك كولوار. مثلا ناخذوا هاد لو كا هذا، وكيف سبق لينا تكلمنا عندنا لا فيتيس او نيفو تشاك فولي، كيلكو سوا هاد الفولي كان ديال ليكستراكسيون ولا كان ديال لير نوف غتكون عندنا لا فيتيس 5 متر بار سكوند، ياك هادو هما الحاله الوحيده. بالنسبه لي ترونسون كيف سبق تتشوفوا في هاد الشيما، عندنا ترونسون ا وترونسون بي وترونسون سي. واخا ترونسون ا تنستعملوا فيه لا فيتيس 5 متر بار سكوند بور لي غين دامنيدير، وتنستعملوا فيه لا فيتيس ديال 10 متر بار سكوند بور لي غين ديكستراكسيون. ميم برانسيب بالنسبه للترونسون بي و سي، هذه معروفه. النقطه اول حاجه اول كا ممكن نتكلموا عليه هو ملي تيكون عندنا لو دي بي ديال ا كبر من بي كبر من سي، يعني هاد لو دي بي اللي عندنا في هاد الكولوار الاول ديال الكولوار الاول هذا الفوقاني، الدي بي ديالو كبر من بي وهذا بي كبر من سي، وبالتالي عندنا التدرج ا كبر من بي كبر من سي. في هذه الحاله اول حاجه تنديرو هو تنقولوا لو ترونسون بتيتا. هذا لو ترونسون هذا كيفاش غنديمونسيونيو؟ تنديمونسيونيو سولون لو دي بي فافورابل ا، ياك. ولكن لو دي بي فافورابل ا ستادير اش تنقولوا لا سيكسيون بتيتا كيفاش غادي تتحدد؟ تنشدوا لو دي بي تنقسموه على لا فيتيس. هذاك لو دي بي اللي عندنا ديال اللي غيكون عندنا ديال ا غنقسموه على لا فيتيس اللي قلنا. الا كنا غادي نستعملوا لا غين دامنيدا غنقسموها على 5، الا كنا غنستعملوا لا غين ديال ليكستراكسيون غنقسموها على 10. يعني تو سامبلومون عندنا لا سيكسيون، حنا بغينا نعرفوا لا سيكسيون في ترونسون ا في هذا الغين في هذا ترونسون ا. قلنا لا سيكسيون ا شنو هي؟ هو لو دي بي اللي لقيناه هنايا في الأ في هذا الكولوار ا غنقسموه على
لا فيتاس. ولو دي بي راه عرفنا لو نومبر ديال تنضربو 0.5 فوا لو نومبر ديال لي زونيتي دو باساج فوا لو نومبر ديال لي فولي داغ نوف مثلا الا كان عندنا ليكستراكسيون. وبالنسبه الفولي داغ نوف راه تنشدو هذاك لا مواتي ديال. المهم الطريقه اللي تكلمنا عليها قبل. هنا عاوتاني لو ترونسون بي عندنا تناخدو اون كونسيدراسيون بي ياك. بي هو لا سيكسيون بي هو لو دي بي بي سور لا فيتاس. تنشدو الدي بي ديال الكولوار بي تنقسمو على لا فيتاس. نقسموها على لا فيتاس 5 متر الا كانت كان دامنيدير ولا كانت كان ديال ليكستراكسيون تنقسموها على عد 10 متر بار سكوند. بالنسبه للترونسون سي هاد الترونسون الاخراني التحتاني اللي غيكون في الريتشوسي مثلا نفس الطريقه. يعني توجور تنشدو لا سيكسيون باش بوغ ديتيرميني هاد لا سيكسيون ديال هاد الترونسون هو لو دي بي سي ديفيزي بار لا فيتاس. دي بي سي ديفيزي بار لا فيتاس. واخا ناخدو دوزيام كا ملي غيكون عندنا بي هو اكبر. يعني هاد بي هاد كولوار بي اللي غيكون مثلا نفرض هذا هو الريتشوسي هذا البروميي وهذا الدوزيام. في البروميي غيكون عندنا الكولوار اللي عندنا في البروميي كبير وعلى لو نومبر ديال لي زونيتي دو لي فولي داغ نوف مثلا دامني داغ عندنا كبار اكثر مثلا. وعندنا ليسونسيال عندنا لو دي بي هنايا كبير كبر من بي كبر من او كبر من سي. هذا هو الكبير تابعوا الاو تابعوا السي. في هذه الحاله اش غادي نديرو حنا هاد دي بي خاصو يدوز لينا من هنا. خاصو هاد لو دي بي يلقى ليسباس من غيدوز في هاد ترونسون بي ويلقى ليسباس من غيدوز في ترونسون ا. وبالتالي هاد لو دي بي تيحكم على هاد لابارتي بينو وبين الكيسون. كيف يعني بينو وبين الكيسون؟ يعني هاد الطرف هذا كامل خاصو يديمونسيونا على حساب ديمونسيون بي ياك. ولكن هاد الطرف هذا ماشي بين البي والسي ياك. ولكن اول حاجه غادي نشوفوا لو ترونسون بتيتا dimensionné selon le débit favorable B, c'est-à-dire que la section petit a égale section B dB B sur la vitesse. يعني هاد حيت B داز ديجا من هنا هو اكبر واحد وبالتالي تا ترونسون petit a غادي ديمونسيوني على حساب البي. ناخدو لو ترونسون B dimensionné selon B bien sûr. يعني نفس الطريقه لو دي بي بي سور لا فيتيس اللي عندنا. ولكن لو ترونسون سي ما جاش بين بي والكيسون وبالتالي هاد ترونسون سي غيديمونسيون على حساب لو دي بي سي. يعني غنشدو دي بي سي ديفيزي باغ لا فيتيس تو سامبلومون. تروازيام كا ملي غيكون عندنا سي هو الكبير مثلا سي كبر من بي وكبر من ا ياك. هاد سي هو الكبير ستادير هاد لاغين اللي بين سي والكيسون هي اللي غادي نديمونسيونيوها. هاد الطروفات هاد عندنا الترونسون سي والبي والا غيديمونسيوناو على حساب الدي بي اللي عندنا في السي. يعني بكل يعني ملي غنقولوا ترونسون ا غيديمونسيونا على حساب الدي بي ديال السي. ترونسون بي غيديمونسيونا على حساب الدي بي اللي عندنا في السي. ترونسون سي غيديمونسيونا بيان سور على الدي بي اللي عندنا في السي. لنفرض عندنا هذيك لا سيكسيون مثلا سي هو لو دي بي سي ديفيزي باغ لا فيتيس عطاتنا واحد سي بريم. هاد سي بريم كيفاش غنستعملوها؟ غادي نديرو ليها الراسين كاري ديالها بليتو. الراسين كاري ديال سي بريم غتعطينا واحد لا فالور او مثلا خدينا او تقدر كا ولا ال ولا المهم عندنا خرجت لنا واحد لا فالور. لا فالور مثلا 3 ولا 2 ولا سا ديبون. دونك لي ديمونسيون دو لا غين سي هاد لا غين سي ايغال ال فوا يعني لا عندنا لا لارجور فوا البروفوندور ديال لا غين يعني هي او فوا او. هادي قاعده. يعني اش نديرو في هذيك لا سيكسيون سي اللي قلنا تنقولوا هو لو دي بي على لا فيتيس تو سامبلومون. لا سيكسيون هي دي بي على لا فيتيس. هذاك الشيء اللي غيخرج لينا غنديرو ليه الراسين كاري غيعطينا الضلع ديال لاغين اللي غادي نستعملو. هذيك الضلع صافي حنا عرفنا لا سيكسيون تو سامبلومون. اكزومبل مثلا هذيك سي بريم
خرجت لينا هي 0.20 متر كاري، سيتادير غنديرو الراسين كاري ديال سي بريم هي الراسين كاري ديال 0.20 تعطينا هي 0.44. الضلع اللي عندنا هو 44 سنتيم يعني ولا 0.44 بالمتر. سينيفي كو لا سيكسيون حنا لا سيكسيون تنمشيو ب 5 سنتيم مثلا ب 5 ب5 يعني ما غنقولوش اما غناخذوا 0.45 ولا ناخذوا 0.50 ولا ناخذوا 0.55 ولا ناخذوا مثلا تنمشيو بخمسة بالخمسة تنمشيو ياك. وبالتالي هنا لا سيكسيون ديال لاكان وليو ما ناخذوا 0.44 متر غناخذوا 0.45 اللي تابعه مباشره 0.45 فوا 0.45 بالمتر. هذه هي لا سيكسيون ديال اللي كاينه هنايا. وكيف هنا لا ميم شوز غتكون نفس السيكسيون هنا نفس السيكسيون حيت عندنا السي هي الكبيره هو لو ديبي اللي كبر من بي وكبر من ا. دابا غادي نشوفوا لو كا ديال ديمونسيونمون كيفاش غنديمونسيونيو واحد لي كري ولاغين في واحد الكولوار ملي غيكون عندنا دي زونفيماج ميكانيك. مثلا كولوار اللي كيف تشوفوا هنا في هذا ليكزومبل عندنا كولوار اللي خدينا لو كا ديال في 2 متر 40 مثلا 2 متر 40 ما نقسموها على 0.6 غتعطينا واحد 4 لي زونيتي دو باساج هي مكتوبه. عندنا لي غين لي فولي دالي لي فولي دامنيدير عندنا دو فولي لا فيتاس ديالهم 5 متر بار سكوند هنا 5 متر بار سكوند. الانتر ديستونس بين لاكس ديال الفولي دامنيدير والباب ديال البيبليك عندنا 5 متر قل من 5 متر. سي لا ميم شوز بالنسبه لهنا عاوتاني قل من 5 متر بين لاكس ديال الفولي دامنيدير مع لا بورت اللي لامني بور البيبليك. و الانتر ديستونس بين اكسون اكس بين لي فولي دامنيدير مع لي فولي ديكستراكسيون غتكون واحد قل من 15 متر حيت عندنا كولوار ريكتيلين يعني دروات. لي هوتور كيف تشوفوا هنا في هذا الشيما قل من متر يعني لو نيفو سوبيريور ديال الفولي دامنيدير نو ديفوا با ديباسي 1 متر و لو نيفو انفيريور ديال الفولي ديكستراكسيون نو دوا با inférieur ne doit pas inférieur à 1 متر 80 يعني خصو يكون فوق من متر و 80. هادو هما لي زانفورماسيون اللي عندنا مع لي فيتاس هنا ديال لاغين عندنا 5 متر بار سكوند ديال لير 9 5 متر. ولكن بالنسبه ليكستراكسيون ولا ليفاكياسيون ديال الفيمي عندنا لاغين تنستعملوا فيها 10 متر بار سكوند. هادو هما لي زانفورماسيون ديال لا ليكتور ديال هاد الديسان هادي. ولكن كومون ديمونسيوني هاد لي غري و لي غين دون ان كولوار دو زونفيماج ميكانيك. بروميير كا تنقولوا ساشون كون ا دو غري مثلا عندنا دو غري ديال لامنيدير ولا دو فولي ديال لامنيدير 9 بور ان سول غري ديكستراكسيون عندنا غري وحده ولا فولي واحد ديال ليكستراكسيون. دونك لو ديبي ديكستراكسيون لو ديبي ديال ليكستراكسيون هنايا هو لو نومبر ديال لي فولي دامنيدير fois 0.5 fois le nombre ديال les unités de passage يعني داكشي اللي تكلمنا عليه قبل تنقولوا 2 fois 0.5 fois 4 غتعطينا 4 متر كوب بار سكوند اللي لقيناه هنايا. واخا هذيك 4 متر كوب بار سكوند اش غادي نديروا ليها تنقولوا لا سيكسيون ديال لاكان عندنا هذا هو لو ديبي في هذا النيفو هنا في هذا لاكان هذه ولا في هذا الترونسون. وبالنسبه لهذا الفولي هذا هو لو ديبي هي عندنا 4 متر كوب بار سكوند. وعندنا لا فيتاس اش نقولوا بور ديتيرميني لا سيكسيون هو تنشدوا الديبي اللي لقينا نقسموها على لا فيتاس يعني تو سامبلومون شدينا 4 متر لا سيكسيون دو غين ديكستراكسيون هاد غين ديكستراكسيون في الترونسون هو 4 متر هو لو ديبي سور لا فيتاس 10 متر بار سكوند يعني غتعطينا 0.4 متر كاري نديروا لها راسين كاري ديالها غتعطينا واحد 0.63. هذيك 0.63 هو القيمه ديال الضلع يعني لا ديستونس ديال الضلع ديال كل ديال الضلع ديال الفولي ديكستراكسيون وبالتالي ولا ديال لاكيت هي 0.63 فوا 0.63 يعني ابو بري شحال اش قلنا حنا تنمشيو بخمسة بخمسة يعني وبالتالي غنقولوا 650 بالمليمتر مثلا ولا 0.65 فوا 0.65 الا خدمنا بالمتر. ولكن الا خدمنا بالمليمتر غنقولوا 650 مليمتر فوا 650 مليمتر. النقطة الموالية هو لا سيكسيون دو فولي ديكستراكسيون. حنا دابا عرفنا في هذه الأولى سيكسيون ديال لاكين
ولكن الفولي ديكستراكسيون اش تنقولوا غادي ناخذوا لا فيتاس دو 5 ما نقسموش على 10 غنقسموا دابا نفس لو دي بي اللي كاين هنا المره الاولى قسمناها على 10 خرجت لنا واحد لو شيفر المره الثانيه غنقسموها على 5 غيخرج لنا واحد لو شيفر لاحظتوا واحد القضيه هاد لا سيكسيون اللي خرجت لنا قل من هاد لا سيكسيون هاد لا سيكسيون كبيره علاش حيت حنا قسمنا هنا على 5 ما قسمناش على 10 هنايا وبالتالي شي وقع تلقاو ان لا سيكسيون ديال جات خرجت لنا 0.89 ابوبخي واحد 900 فوا 900 بالمليمتر هاد 900 فوا 900 تصور هاد الفولي ديكستراكسيون في 900 فوا 900 ولاكان هاد الفولي خاصو يلصق لينا في لاكان هاد لاكان نورمالمون الديمونسيونمون ديالها صغيره كيفاش هاد الفولي ديكستراكسيون كبر من لاكان اللي غادي يعني غادي نضطروا نديروا واحد البلينوم هاد البلينوم هو اللي غادي يجمع لينا بين الفولي ديكستراكسيون اللي عندنا ولاكان اللي عندنا هو راه نفس لو دي بي نفس ولكن لي فيتاس مختلفين النقطه المواليه هو هذه سون رومارك اللي خاصنا نديروا بالنا معاها هي هذه النقطه هذه اللي قلنا ديال بلينوم sachant que la section de le volet plus grand que la section de la gaine donc il faut brancher le volet avec la gaine via un plénome هذه النقطة المهمة donc le débit d'amener d'air هنا دابا عرفنا صافي لا سيكسيون ديال الفولي ديال ليكستراكسيون لا سيكسيون ديال الفولي ديال لا غين لا سيكسيون ديال لا غين ديكستراكسيون عرفنا هاد لي دو اش بقى لينا خصنا نعرفوا لو ديبي ديال لامني دير الديبي هو شنو هو الديبي ديكستراكسيون فوا 0.6 هاد الديبي ديكستراكسيون معروف قلنا هو مثلا 4 متر كوب بار سكوند نضربوه في 0.6 يعني 4 فوا 0.6 غتعطينا يلاه 2.4 متر كوب بار سكوند وبالتالي لو ديبي دو شاك فولي دامني دير هو 2.4 ديفيزي بار 2 غتعطينا 1.2 متر كوب بار سكوند وبالتالي لا سيكسيون دو شاك فولي او غين دامني دير هو 1.2 متر كوب هاد لو دي بي اللي لقينا غنقسموه على لا فيتاس غتعطينا 0.24 متر كاري ابوبخي واحد 500 في 500 بالمليمتر يعني اللي الاضلاع ديال هذاك لا غين دامني دير 500 في 500 هذا هو التريك اللي عندنا هنا كان سبق لينا قلنا 900 في 900 بالنسبه للاكستراكسيون ولكن بالنسبه للامنيدير عندنا 500 في 500 هذه حتى هي 500 في 500 النقطه المواليه هو comment déterminer les cantons de désenfumage ont bien placé يعني les écrans de cantonnement كيفاش يعني عندنا سيبوزو عندنا واحد الهونغار ولا واحد الوزين وبغينا نديروا ليه عندنا لا سيرفاس ديالو كبيره مثلا وبغينا نديروا ليه لي كونطونمون ديالو اول حاجه كيف تشوفوا في هذا الشيما اكسبليكاتيف عندنا مثلا غيكون عندنا وزين فيه لا هوتور سوفو بلافون مختلفه كاين اللي عنده لو طوا ديالو اوريزونتال كاين اللي عنده لو طوا ديالو انكليني بحال هكا بحال شاربونت ميتاليك تيكون شاربونت ميتاليك بحال هكا وكاين اللي بحال عندنا بحال الدروج لو نيفو مختلفين ليسونسيال هما دوك لي كونطون اللي تنستعملوهم خاصو يكون لا ديستونس بيناتهم بين كونطون كونطون ما خاص تكون عند لا ديستونس قل من 60 متر ما يديباسيش لينا 60 متر لينيير هذه النقطه الاولى النقطه الثانيه هو لا سيرفاس ديال شاك كونطون نو دوا با اتر ديباسي 1600 وما يمكنش خاصها تكون تقريبا بين 1000 و 1600 يعني غادي نلعبوا على دوك لي ملي تيكون عندنا وزين ولا واحد سيرفاس كبيره تنشدوا هذيك لا سيرفاس كبيره تنقسموها على مثلا واحد لو نومبر اللي غيعطينا واحد لي سيرفاس اللي فاريي بين 1000 و 1600 متر كاري هذه نقطه مهمه النقطه سي un grand local avec une surface très importante dans ce cas on doit le séparer via des écrans en respectant les deux conditions هادشي اللي تكلمنا عليه اول كونديسيون قلنا هو ان خاص هاد لا سيرفاس دو شاك كونطون doit être supérieur ou égal à 1000 متر كاري et inférieur à 1600 النقطه اللي كنا تكلمنا عليها deuxième condition que la distance max entre deux écrans inférieure ou égale à 60 هذه كنا
باينه في الشيما. النقطة الموالية هو كومون ديمونسيوني لي زيكران دو ديزونفيماج، كيفاش غنديمونسيونيو هذيك لي زيكران، هذيك لي زيكران هما هادو، كيفاش غادي نديمونسيونيو هاد لي زيكران، يعني شحال غادي نهودوهم. كاين اللي غيهودو بمترو، كاين اللي غيهودو بمترو ونص، كاين اللي غيهودو بجوج مترو، سا ديبون. حنا غنشوفو ان شاء الله دابا الطريقه كيفاش غنهودو. مثلا ملي تيكون عندنا واحد لوزين وعندنا لو طوا ديالو سو فورم دان زد بحال هكا، يعني بحال شاربونط ميتاليك طالع مهود طالع مهود. في هذه الحاله لا قدر الله كانت الفيمي في هذا لوندروا، غتمشي غادي تنحاصر بهاد لي كونطون اللي كاينين هنا، ما غتهود ما غتمشيش لينا لي زوطخ لوندروا، غتنحاصر لينا هادي مزيان. كيف تشوف لا ليكتور عندنا لا هوتور، يعني بين غنحدو لو نيفو سوبيريور، عندنا لو نيفو سوبيريور ديال لو طوا وعندنا لو نيفو انفيريور ديال لو طوا، وبيناتهم لو نيفو ميديان دو لا كوفرتور هو الميليو. ها هو الميليو، هذا الميليو هو اللي غيحدد لينا بين الميليو ولو نيفو ديال لو سول ديال هاد الهونغار ولا هاد اللوكال هو اش. هاد اش سي كوا؟ هي لا هوتور دو ريفيرونس ياك. وبينها دابا وبين هاد لو نيفو الميديان الميليو مع لو نيفو ديال كونطون، نيفو انفيريور ديال ليكرون دو كونطونمون هو اللي غيعطينا ليبيسور دو فيمي. وبين هاد ليبيسور دو فيمي بين النيفو انفيريور ديال ليكرون مع لو سول غيعطينا لا هوتور ليبر اش ال. هادو هما الشيء، هذا هو الشرح ديال تقريبا ديال هاد الديسان، هذه هي لا ليكتور بلوتو على لا ليكتور. ولكن كيفاش غنحدو هاد البروفوندور، شحال غتهود، هنا فين غنشوفو. اول حاجه عندنا دي كونديسيون، لي كونديسيون بور ديتيرميني ليبيسور دو فيمي، بوي الا عرفنا البيسور دو فيمي راه ممكن نعرفوا لا هوتور ديكرون دو كونطونمون. اول حاجه عندنا اش ال، هاد لا هوتور ليبر مثلا، ولا هاد لا هوتور ليبر هادي خاصها تكون كبر من اش سور 2، خاصها تكون كبر من، الا شدينا هاد اش لا هوتور دو ريفيرونس قسمناهم على النص غتجينا هي هاد النيفو مثلا، هاد النيفو خاصنا هاد لا هوتور ليبر يكون كبر من اش ال. واخا مزيان، ها هي محققه لينا في هاد الشيما. عندنا لا هوتور ليبر خاصو يكون سوبيريور لانتو دي بورت، مثلا عندنا لي بورت مثلا فيهم كبار، فيهم 2 متر ولا 2 متر ونص ديال شي وزين، هذاك 2 متر ونص ولا 3 متر عندنا لا هوتور ليبر خاصها تكون كبار من هذوك 2 متر ولا 3 متر. لو نيفو ديال لو نيفو با ولا انفيريور ديال ليكرون دو كونطونمون خصو ما يكونش واصل 2 متر هنايا، بينو وبين لو سول ديال لوزين ما يكونش يكون اكثر من 2 متر مثلا ولا 3 متر. واخا هذه الكونديسيون الثاني متحقق. لا هوتور ليبر خاصها تكون سوبيريور ا متر 80 مزيانه، مادام يعني هاد الشروط هادو محقين ستادير فوق من 1 متر 80. و هاد او اف هو ليبيسور دو فيمي خاصو يكون تيساوي لنا واحد 25% من لا هوت من دو اش، يعني 25% دو اش. الا كانت هاد لا اش قل من 8 متر مثلا عندنا لينا، ولا قل من او يساوي 8 متر، الا قدر الله مثلا 8 متر ناخذ 25% ديال 8 متر مثلا، غادي نلقاو هذيك لا فالور غادي نحطوها. مثلا جاتنا هي 2 متر، ستادير 2 متر هي ليبيسور، يعني هي ايبيسور دو فيمي. عندنا 2 متر من هنا لهنا. لنفرض حنايا ملي جينا نحسبوا لقينا عندنا لنفرض هاد لا ديستونس من هنا لهنا، بين النيفو سوبيريور والنيفو انفيريور عندنا هي 2 متر، لقينا هي يعني 2 متر، غتبقى لنا لو ميليو غيبقى لنا هو 1 متر، وبالتالي بخلاف ملي تيكون عندنا مثلا لا ديستونس يعني ديال اش سوبيريور ا 8 متر، في هذه الحاله تناخذوا ليبيسور دو فيمي هو 2 متر، يعني ما تنخرجوش عليه. النقطه المواليه هو
ملي تيكون عندنا ان écran de contournement est constitué de constitution ديال l'écran de contournement soit par des éléments de structure couverture ou la porte poutre ou la etc. الا كانت عندنا شي روطومبي ديال لي بوتر ولا شنو تنستعملو كوم كونتونمون يعني هذاك الفيمي ملي غتطلع غادي تلقى ديك لا بوتر روطومبي ديال لا بوتر ما غتمشيش لوطر اندروا مثلا. سي لا ميم شوز بالنسبه مثلا سوا غادي يكونوا باغ ايكرون فليكسيبل ولا ريجيد ولا فيكس ستابل au feu de degré مثلا 1 sur 4 heures au DH30 et en matériaux de catégorie M1 مثلا au BS3 D0 يعني هادو سون دي ماتيريو ديال ديزونفيماج ديال سون دي ماتيريو كوب فو اللي ممكن تستعملوهم في هذيك لي زيكرون وهذيك لي زيكرون ممكن يكونوا ريجيد واقفين ولا يكونوا فليكسيبل ولا غيكونوا فيكس يعني تنفيكسيوهم ولا غيكونوا موبيل يعني عطا الله لان بليزيور تيب ديال هاد لي زيكرون ممكن نستعملوهم سوا باغ دي زيكرون موبيل كيف هنا تكلمنا عليهم se diriger par un dispositif actionné de sécurité DAS rigide ou flexible stable au feu يعني عندهم نفس لي كاركتيرستيك غير هما واش موبيل ولا فيكس ولا ريجيد ولا فليكسيبل يعني هادو هما لي كاركتيرستيك اللي غيكونوا لي ماتيريو ولا تيكونوا دابري لي زيليمون ديال الكونستركسيون يعني سو فورم دو بوتر مثلا ولا مير ولا النقطة الموالية هو لو ديزونفيماج ميكانيك دان لوكال الوقت اللي غيكون عندنا واحد لوكال اللي السوبرفيسي ديالو سوبيريور ستريكتومون ا 100 متر كاري au sous-sol ou bien il كان عندنا في les autres niveaux غيكون supérieur à 300 متر كاري كيف تتشوفوا في هذا الشيما هادي لا فيتاس 10 متر بار سكوند سولمون بور لي غان ديكستراكسيون كيف سبق لينا تكلمنا عليهم و لا سيرفاس اللي خدينا هنايا ديال هاد اللوكال هي ديال 200 متر كاري لا هوتور سوفو بلافون عندنا هي 3 متر لي غان ديال ليكستراكسيون عندنا 4 لي غان ديال ليكستراكسيون وعندنا 3 غان ديال لير 9 4 لي غان ديال ليكستراكسيون بلا فيتاس ديال 5 متر بار سكوند و لي غان ديال لير 9 عندنا 3 بلا فيتاس ديال 5 متر بار دامني دير ولا دير 9 لا فيتاس ديال 5 متر بار سكوند وهاد لو نومبر ديال لي غري ديكستراكسيون او شوا ديال السيد اللي غيدير لنا ليتود سولون لا كونسيبسيون اللي عاطينا لارشيتكت اول حاجه تنحددوها هو الفوليوم تنديروا الفوليوم سي كوا هو لا سيرفاس ديال هذا اللوكال اللي هو 200 فوا لا هوتور سو فو بلافون يعني هي 200 فوا 3 غتعطينا واحد 600 متر كوب من بعد تنحددوا لو ديبي ديكستراكسيون لو ديبي ديكستراكسيون توتال سي كوا هو 12 فوا لو فوليوم تنشدوا هذا الفوليوم هذا نضربوها فوا 12 غتعطينا 7200 متر كوب اور من بعد لو ديبي ديكستراكسيون دو شاك غري ديكستراكسيون بحيث ان عندنا 4 مثلا في هذا لو كا هذا ساشون كنا 4 غري مثلا ديكستراكسيون غنشدو هذا لو ديبي توتال نقسموه على 4 غتعطينا 1800 متر كوب باغ اور يعني بالسكوند غنقسموها عاوتاني على 1800 نقسموها على 3600 غتعطينا لو ديبي بار سكوند يعني 0.5 متر كوب باغ سكوند من بعد تنشدو لا سيكسيون دو لا غري ديكستراكسيون سي كوا هي لا سيكسيون تنشدو حنا هاد لو ديبي اللي عرفناه غنقسمو على لا فيتاس 0.5 ديفيزي باغ 5 غتعطينا 0.1 و 0.1 ملي غنديرو لها راسين كاري سي اون سيرفاس غنديرو لها راسين كاري غنعرفو الضلع غنلقاو هي 0.35 وبالتالي لا سيكسيون ديال هاد لا غري ديكستراكسيون هي 0.35 فوا 0.35 بالمتر من بعد غنحددو دابا حنا عرفنا لي سيكسيون ديال لي غري ديكستراكسيون بقى لينا دابا لي سيكسيون بليتو بقى لينا لي سيكسيون ديال لير 9 دابني دير وبالتالي لا سيكسيون ديال لو ديبي دابني دير هو هاد لو ديبي ديال ليكستراكسيون فوا 0.6 غتعطينا هي 4320 متر كوب
كيف تشوفوا الان عاوتاني بالنسبه لو دي بي باغ غري دامنيدير هو 4320 متر كوب باغ اور له ديفيزي باغ 3 غري حيت عندنا لي غري دامنيدير عندنا 3 غري ستادير 1440 متر كوب إلا قسمناه على 3600 متر كوب باغ باش نحصلوا على متر كوب باغ سكوند غتعطينا 0,4 متر كوب باغ سكوند. لا سيكسيون دو لا غري دامنيدير هو هاد لو ديبي اللي لقينا غنقسموه على لا فيتيس غنقسموه على 5 متر باغ سكوند غتعطينا 0,08. الا درنا الراسين كاري ديالها غنلقاو الضلع ديال شاك غري دامنيدير هي 0,30 فوا 0,30 بالمتر. دابا غادي نشوفوا نديروا واحد الريزومي ريكاب يعني كاع لي زانفورماسيون اللي كنا خدينا وغير لي زانفورماسيون لي بلوز امبورطون حنا ما نهضروش على لي ديتاي كاملين. Résumé pour déterminer la section de volet au gain dans le cas de désonfumage mécanique au naturel يعني grosso modo. أول حاجة هو ملي تيكون عندنا لو ديزونفيماج ميكانيك في واحد الكولوار أول حاجة تنشوفو هي لا سيكسيون. هذيك لا سيكسيون سي كوا هو لو ديبي على لا فيتيس كيف سبق لينا تكلمنا. لو ديبي شنو هو اللي تناخدو إلا كان عندنا ديزونفيماج ميكانيك تناخدو 0,5 متر كوب باغ سكوند باغ اونيتي دو باساج تنضربوها في لو نومبر ديال لي زونيتي دو باساج. هذاك الشيء اللي الحصيله اللي تنحصلوا عليها تنقسموها على لا فيتيس. ولكن هاك لا فيتيس سوا غتكون 5 متر بار سكوند ولا 10 متر بار سكوند. 5 متر بار سكوند بور توت لي فولي يعني كان ديكستراكسيون ولا كان دير نوف ولا لا غين ديال لامني دير نوف ولا لامني دير. بالنسبه لا فيتيس 10 متر بار سكوند تنستعملوها سولمون بور لا غين ديكستراكسيون. هذا هو النقطه المهمه الاولى ديال الا كان عندنا كولوار ديزونفيماج ميكانيك. بالنسبه لي كان عندنا كولوار وديزونفيماج ناتوريل لا سيكسيون ديال الفولي ou bien de la gaine شنو هو تناخدو 0,1 متر كاري باغ unité de passage fois le nombre ديال les unités de passage. يعني هادي تري سامبل يعني حنا ملي تنعرفوا هاد لا سيكسيون هادي هذا هو تنعرفوا لا سيكسيون ستادير صافي وصلنا حنا ليسونسيال. عندنا النقطة الموالية هو اللي كانت عندنا ديزونفيماج ناتوريل بوغ ان لوكال دون لا سيرفاس انفيريور ا 1000 متر كاري. إلا في هذه الحالة إلا كان عندنا واحد الهونغار اللي لا سيرفاس ديالو قل من متر 1000 متر كاري تناخدو لا سيرفاس دامنيدير نوف دامنيدير سوبيريور أو إيكال لا سيرفاس جيوميتريك ديكستراكسيون. وهاد السيرفاس جيوميتريك ديكستراكسيون تتساوي لنا سيرفاس ديال لوكال ديفيزي باغ 140. يعني إلا كان عندنا 1000 غنقسموه على 140 نلقاو لا سيرفاس جيوميتريك ديكستراكسيون. هذيك لا سيرفاس جيوميتريك ديكستراكسيون ممكن نقسموها على النومبر ديال لي زيكزيتوار اللي كانوا عندنا. بحال مثلا هنا لا سيرفاس دو شاك اكزيتوار هو لا سيرفاس جيوميتريك ديكستراكسيون اللي حصلنا عليها نقسموها على النومبر ديال لي زيكزيتوار اللي عندنا. سي لا سيرفاس لوكال هذا الا كانت قل تكلمنا هادو هما لي فورميل اللي عندنا. الا كان كبر من 1000 متر كاري اش نديرو تنقسموا هذيك لا سيرفاس مثلا عندنا 2000 غنقسموها على 2 غتجينا 1000 ملي غتجينا 1000 غنقسموها باش باغ كونطون يعني غيكون عندنا واحد السيرفاس ديال كونطون باغ كونطون غيجينا الكونطون الاول فيه 1000 الكونطون الثاني فيه 1000. ملي غيكون عندنا 1000 غنطبقوا هاد لا ريغل هاد لي ريغل اللي تكلمنا عليهم ديال السيرفاس دامنيدير خصو يكون سوبيريور ايكال السيرفاس جيوميتريك ديكستراكسيون تساوي لنا السيرفاس ديال لوكال ديفيزي باغ 140 et ainsi de suite. Puis يعني une fois مثلا كما سبق لينا هنا on la divise en canton avec 1000 متر كاري يعني سيرفاس كونطون خصو يكون بين 1000 متر كاري و 1600. الا كانت عندنا مثلا 2000 غنقسموها على 2 غتجينا 1000 ولا كانت عندنا 2500 غنقسمو الا قسمناها على لا مواتي غتجينا واحد 1000 شي حاجه. المهم هذاك 1000 ما خاصهاش تكون ديباسي لينا 1600. هذا هو puis on applique les règles de précédent lorsqu'on a surface inférieure ou égale à 1000 هاد الكونديسيون. ملي تيكون عندنا لا سيرفاس ديال واحد اللوكال سوبيريور ا 1000 متر كاري ولكن عندنا ديزونفيماج ما غيكونش عندنا ناتورال غنقولوا ديزونفيماج ميكانيك. في هذه الحاله
افيك هاد لا سيرفاس دو كونطون تنريسبكتيو هاد لا ريغل هادي تري امبورطون. بين السيرفاس دو كونطون doit être supérieur à 1000 et inférieur à 1600. والديبي ديكستراكسيون تناخدو هو 12 فوا لو فوليوم. والديبي دير 9 هو هاد الديبي ديكستراكسيون تنضربوه في 0.6، يعني تناخدو 60% ديال الديبي ديكستراكسيون هو الديبي ديال ليغ 9. ولا فيتاس خدينا 10 متر par seconde pour les gains d'extraction و 5 mètres par seconde pour les autres. شكرا على الانتباه ديالكم، وتنتمنى ما نكونوش طولنا عليكم بزاف، و على بروشان فيديو.